أستاذ عماد صاحب، نرحب بيك في موقع مدى الساحة. نحب تعطينا فكرة عن الانتخابات، وخصوصا عن تقبل الموظفين الموجودين وياك للاستعداد ليوم الانتخابات يوم 27/28. عيوني اهلا وسهلا، واحنا نرحب بالساحه هنا. يوم الانتخابات راح يكون يوم 27 ويوم 28 حسب ما هو مكتوب. الاوقات راح تكون معلونه بالبوسترات وعدكم ان شاء الله على الموقع. الجماعه والتيم اللي وياي كلهم فرحانين ومستعدين ان شاء الله. احنا اليوم قاعدين اول يوم بالتدريب، وقاعدين نحاول نعطيهم كل المعلومات اللي يحتاجوها. ان شاء الله يوم الانتخابات نكون بخدمه كل عراقي يجي يدخل مكتب الاقتراع، ونحاول انه نسهل عليهم التصويت من بدايه دخولهم الى خروجهم ان شاء الله. اعطيني السلبيات والايجابيات اللي قاعد تشوفها مع الفريق. بلي كايجابيات طبعا الروحانيه الموجوده بين الاخوه والاخوات، وحبهم لبلدنا العراق، بلدنا الام، وحبهم انه يقدمون الخدمه للعراق. ما دام احنا بكندا وما قاعده نقدر نروح هناك ونخدم بلدنا، بس انه نشعر انه قدمنا في الشيء لبلدنا هنا. السلبيات المجرد انه الصعبه انه قاعده نحاول انه الناس اللي قاعده يجون، الناخبين اللي قاعده يجون، انه يكونون عارفين شنو هي الاوراق والمستندات اللي لازم يجيبوها وياهم. هذا في الشيء قاعد نحاول انه نسهله للناخب، بس احنا ندري انه راح نواجه وايد صعوبات. ناس راح تجي من مدن اخرى، من مكانات بعيده، وراح يوصلون هنا وراح يتفاجئون على انه الاوراق اللي جابوها ما راح تكون اوراق نقدر احنا نستند عليها. فاحنا قاعد نحاول من خلالكم ومن خلال البوسترات اللي قاعده نحطها والناس اللي قاعده نسوي ندوات، قاعد نحاول نعرف الناخبين على شنو هي الاوراق. عماد، اعطينا فكره عن الطريقه اللي حتكون، يعني الانتخاب اللسته حتكون بالانتخابات اللي ممكن المواطن يمشي عليها. مثلا نقول شنو الاوراق المطلوبه من عنده. لطيف. فالاوراق المطلوبه، المفوضيه دزت لنا لسته البارحه، وحسب ما هم يردون احنا محتاجين ورقتين او ورقتين تثبت. اول ورقه تثبت عراقيه الشخص، والثانيه يسموها الاساسيه هي الورقه الاولى، والثانيه هي المستند عليه. فخل اقراك الاساسيات. الاساسيه هي جواز السفر العراقي، واربع انواع، ويكون ساري المفعول. الثانيه هي دفتر النفوس العراقي العام 57. الثالثه هي شهاده الجنسيه العراقيه، صوره قيد دائره الاحوال المدنيه وتكون مصدقه، وهويه الاحوال المدنيه. فهذين الخمس اوراق هن راح يكون الاساسيات. اذا الناخب يكون موجودات وياه، راح يثبتن عراقيته، وراح يثبتن لاي محافظه هو ينتمي، لانه مو بس انه اثبات العراقيه، بس لازم ان الناخب لازم يقدر يثبت لاي محافظه هو ينتمي، في سبيل انه نقدر نوصل صوته للمحافظه اللي هو بيها. عرفت شلون؟ الاوراق اللي مستند عليها نقدر اقول لك، اقرا لك اياها. البطاقه التموينيه العراقيه، بطاقه السكن العراقيه، بطاقه اللاجئين الصادره عن الامم المتحده، بطاقة الناخب الإلكترونية طبعا الموجودة هسه بالعراق، بس هاي بطاقة ساندة هنا. جواز سفر عراقي صالح، بس من النوع القديم اللي هو حرف S أو H و N و M، مو الجديد. يعني جواز سفر الخاص بالبلد المقيم، فجواز كندي يمشي. شهادة الصليب الأحمر إذا واحد عنده. شهادة الميلاد الصادرة من السفارة العراقية، فإذا واحد ما مولود بالعراق بس هنا ما عنده أوراق عراقية بس مولود بالعراق، يقدر من السفارة العراقية يحصل هاي الشهادة. شهادة الهلال الأحمر. هوية الإقامة من البلد المقيم فيه، اللي هو هنا يعني PR كارد، citizenship كارد، حتى الدرايفر لايسن كندي ما يمشي. وثيقة اللجوء الوطنية الصادرة من البلد المقيم، فالأوراق اللجوء الكندية. إجازة السوق العراقية الحديثة، فالحديثة هي تكون صادرة خلال السنتين المضن، مو أقدم من هالشكل. إجازة السوق من البلد المقيم فيه مثل ما ذكرته. وكرت الإقامة الأبيض. إن أنت ما أعرف نقدر نقول متفائل بهذه العملية، يعني بالنسبة للموقع والناس بالمنطقة هذه؟ أنا صراحة متفائل جدا، هو أي شيء في صالح العراق. أنا همات دائما حتى أقول أنه أوبتيمست، أنه راح يكون إن شاء الله راح يكون أحسن من ما أنا متوقع. والإخوان والأخوات الموجودين وياي الفريق يعني همات بعد أكثر من عندي متحمسين وأكثر من عندي متفائلين. فهذا في الشيء إن شاء الله راح يدفعنا على أنه نقدم خدمة للعراق والعراقيين لا يعلى عليها إن شاء الله. الموقع بالنسبة لنا ممكن شوي بعيد على الجماعة اللي جاي من إيجاكس وسكاربورو، بس همات يحاولون يتحملونا، ما قدرنا نحصل أي شيء ثاني، بس إحنا بخدمتهم على كل حال. وإن شاء الله يجون هنا ويشوفون حيويتنا، ونقدر انه نخدمهم بكل طريقه. انا طبعا اشوف هي فرصه احنا كعراقيين نعرف بعضنا البعض، نتعرف على اكثر.
يمكن نقيم علاقات حلوه بيننا، تعرف انه هنا بهالبلد هذا كل واحد بانتمائه، بس هاي انتخابات جمعتنا حتى نلتقي ونتعرف على بعض. هسه بصراحه قاعد اشوف من كل الاطياف موجوده، ولو اني موجود وياهم دائما، بس يعني قاعد اشوف اكو واحد ما يعرف واحد بس من جهه ثانيه او من طرف ثاني، بس هذا الشيء حلو بانه انتخابات حتجمعنا. واحنا انا حكيت ويا الاخوه والاخوات ان شاء الله، احنا كنا حياديين، لكن ان شاء الله قلت لهم انه هذا بيتنا واحنا اهل، واللي جايين يشرفونا احنا ببيتنا ونكون بخدمتهم ان شاء الله على الرحب والسعه. اسمي مديح الصادق من سكنة كندا تورنتو، مقيم في تورنتو منذ 6 سنوات. حضرت هذا اليوم لحضور الدورة التدريبية لموظفي المفوضية المستقلة للانتخابات المشاركين في تغطية الانتخابات التي ستقام في الخارج في مدينة تورنتو، بالأساس يومي 27 و 28 من هذا الشهر. كلنا شوق لأن تتم عملية الانتخابات بنجاح وتوفيق إن شاء الله، وسنستقبل المزيد من سكان والجالية العراقية القاطنين في كندا، وسنقوم بواجبنا على أتم وجه وأكمل صورة، وذلك إيمانا منا بأن الانتخابات هي الوجه المشرق للعراق، وهي التي سترسم الغد المشرق للعراق، ونتمنى أن تتم بنجاح وأن يتم اختيار البرلمان القادم وفق مشيئة الجماهير ووفق قناعاتهم واختياراتهم الصحيحة. شكرا لقناة أو موقع أو مجلة الساحة لتغطيتهم كل المناسبات التي تخص الجالية العراقية وخصوصا مسألة الانتخابات. شكرا جزيلا للجميع. يشرفنا أنه نساهم بتدريب كوادر موظفين المحطات للانتخابات العراقية القادمة، ونعطيهم المعلومات اللي دربنا عليها في أوتاوا. وبنفس الوقت يشرفنا أيضا أنه نساهم بشكل صحيح وساعين جهودنا لإنجاح العملية الديمقراطية في العراق، ونحاول قدر الإمكان أنه نثبت وطنيتنا وعراقيتنا من خلال هذا التجمع الجميل للموظفين اللي هم جايين بكل روح وطنية وبكل حماس حتى ينجحون العملية الديمقراطية. الموضوع هو أنه التباسات وأسئلة كثيرة واستفسارات كثيرة، ونحاول قدر الإمكان أنه نسهل الأمور للموظفين حتى يكونون مستوعبين الموضوع بكل شموليته وبكل مواضيع، خاف تصير التباسات يوم الاقتراعات. وركزنا على حسن النية تكون للناخب اللي جاي وجاي للبيت العراقي اللي هو مركز الاقتراع العراقي ومركز الانتخابات العراقية. وشكرا لمجلة الساحة وللأستاذ العزيز حسام الصفار على هذا اللقاء والتغطية الجميلة. دكتور خالد الحيدر، تورنتو. اليوم الأول من التدريب للعمل بالمفوضية المستقلة للانتخابات. التدريب طبيعي هو كيفية إجراء الانتخابات وآلياته، ويبدو أن الاستعدادات جميلة وجيدة ومتكاملة. أرجو أن يتم ذلك بخير، وشكرا للساحة تواصلها الدائم. مرحبا، أنا اسمي لينا أوديش، راح أكون موظفة بالمفوضية المستقلة للانتخابات بمركز تورنتو. أكيد متحمسين هواية، إحنا على الشغل بدينا اليوم أول يوم تدريب، هواية معلومات هواية شغلات لازم نعرفها، لازم نكون متأكدين منها قبل ما نبدي. مهمتنا هي بالأول بالأخير هي تسهيل العملية الانتخابية للناخب العراقي، ولازم إحنا نتمنى هواية ناس تجي، لأن إحنا عدد كلش كبير، بدنا نتمرن ودنا ننطي أحسن ما عندنا حتى يوم الانتخابات يكون فد يوم كلش حلو، ما يكون فد يوم الناس تجي توقف. راح يكون هواية ناس، بس إحنا راح نحاول قدر الإمكان نساعدهم. وبس محمسين هواية. راح نكون هنا من الساعة 6 الصبح، راح نظل لي آخر واحد جاي، ما عندنا يمكن وقت ينسد المركز لي آخر واحد، فإحنا هنا بخدمتكم أكيد. وأكيد نشكر أستاذ حسام اللي دي يتابعنا دائما. راح نشوفكم يوم الانتخابات.